السلام عليكم. شو بدي زاد كل عادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. نقول لكم صحة رمضانكم، صحة فطوركم. فانيك ما ننساوش حاجة. ان شاء الله بربي ما ننساوهمش، وهما شهداء الجزائر. نترحموا عليهم وندخلوا في الموضوع تاعنا، موضوع اللي يخص الجزائريين ويخص الفريق الوطني الجزائري، لان هذا الفريق الوطني الجزائري كما يقول لك علاه نبغوا الفريق الوطني. خدموه كرياوه رجال عظماء، رجال اللي فجروا الثوره الجزائريه. على هذيك نبغوه. هذا خارج من دم الشهداء، هذا الفريق الوطني. احنا هذا ماجر دار وجه رساله، يهدد في السلطه الجزائريه، ويهدد في الاتحاديه، ويهدد في الجمهور. كأن الجمهور ما عنده، الشعب ما عندوش كلمته. تاع ما نستقلش، ولا استقلت غادي تسمى عقليه تاع القذافي، عقليه تاع رؤساء اللي كانوا وخروا موراهم خلات. ليبيا مبارك، تما عقليه تاع القذافي جابها لنا. قال لك غادي يكون وخر، غادي تصرى كارثه مورايا واستقرار وانفجار. يا ودي انت راك داير السينما ماتر، هذا السينما غير انت راك دايره، هذا الكنون انت راك دايره. راك يتكلم منا حنايا قعدنا نقارعوا، تهدر لنا على المقابله، تدافع عن الخيارات تاوعك. نعطيك حاجه صغيره. ايمي جاكي قدام الكوب ديموند تاع 98، قدام لا يجيب الكوب ديموند لفرنسا، الاذاعه شوف الصحافه كاع كونت عليه بالخيارات، باللعابه اللي جابهم، اللعابه اللي عيطوا ب 23 لاعب، كاع الصحافه كونتر ايمي جاكي. ونهار اللي دا كوب ديموند كاع الصحافه ولا تشكر في ايمي جاكي. انت مازلت لحد الان ما دافعتش الخيارات تاوعك. انت لحد الان راك تقولنا باللي انا جبت لكم الالقاب، وانت لقبكم شي شادلي الله يرحمه جاب لك كوب دافريكا، هنا ما تديهاش. انت ما جبت حتى افاده للجزائر. انتم درتوا المهازل للجزائر، انتم بهدلتوا الجزائر، ريفيزيتوا الجزائر، درتوا السينما للجزائر. عمرك لا جبت حاجه للجزائر انت. ماشي انت جبت القاب، ماشي انت تعش القاب. انا بقيت مخلوع تعش القاب اللي جبتهم منا. قلنا تعش القاب، قلنا ذكرنا بالالقاب. جبت لي كادو لدارك، في دارك جبت لي كاد في دارك. هذا مكان ما جبتش حاجه زياده للجزائر تاعي، جامي جبت حاجه للجزائر. نزيدو فانيك جمهورنا حر، لكنه دائما يصفر. حتى جمهور كي تسبو يسب، ونقولوها لك ونعاودوها لك. ما تحصلش، ما تقولش راهي عايرنا، قول راهي عايرني. احنا الجمهور راه ينتقد فيك انت، انا ننتقدو فيك انت برك. خاطر الهضره اللي كنت تهدر فيها هذا سمك الشربو، كل شيء يولي لك. هذه غير هدرتك انت. شتا كنت تدير، شتا كنت تهدر، شتا كنت تتحطم، شتا كنت الهضره كاع اللي كنت تهدر فيها كاع فوق. الشعب عارفك باللي انت انسان مهبول وكذاب، عرفوك باللي انت مهبول وكذاب. ما عندك حتى خطه، ما عندك حتى حلول. كنت تتكلم وتقول الحلول والخطه ونديروا، ولازم كيما هاك، ولازم التغيير، ولازم نروحوا، ولازم نولوا. فان جابوك حطوك. انا تمنيت بالشيخ دروك يجيبوه فاني، لو كان نضيعوا في الوقت، لو كان نهردوا في ليكيب ناسيونال نهردوا فيها. عاودوا يجيبوا فانيك بالشيخ، وخروا تشوماجر وجيبوه بالشيخ. روح انت قال عم تهدر، روح اي. ولا يعطوك رئيس اتحاديه بالشيخ، ونشوفوا الا يقلع الفساد ويقلع الرشوه ويقلع. الا ما ولاتش الرشوه هكا عيني عينك. انا تمنيت ان شاء الله بربي يجيبوا. خاطر علاه انا الصحافه كي راهي تتكلم، هذه الصحافه هذو مقدمين تاع قنوات. البارح شفنا هذاك في قناه تاع هذاك فيسا، وشفناهم يعايروا في ماجر. نتوما اللي درتوا ماجر، نتوما اللي درتوا زاتشي ودرتوا ماجر. وهذيك قناه تاع قناه النهار كي راهي تضرب في ماجر، هاي تدافع على زاتشي. يا الشعب الجزائري لازم ما يردوناش اغبياء. هذه قناه النهار بيت ترد الشعب غابي. على بالك يطاكوا على يدمروا في ماجر للحفره ويسلكوا في زاتشي. لا لازم من الاتحاديه راه خويا فيسا. لا بيت تهدر من الاتحاديه.
هدر من زاتشي وتجيب هود، ماشي غير ماجر. شوف شكون اللي جاب الكاراس وما جبناش نقطة باش جا ماجر. شكون اللي جاب الكاراس ما جبناش نقطة، وشكون اللي وباش جا ماجر زاد حطم، ماجر زاد كمل. انت جيبها من زاتشي وربح، ما تجيبهاش غير من ماجر، ما تقدرهاش من الكعالة. حنا هذه اللي حنا هذه اللي هردتنا. لازم من نقلبوا الخيط نتبعوا الراس تاعه. حنا مشينا نتبعوا الراس تاعه ونتبعوا غير عند التالي نقلبوه ندخلوه الحبس. ما نقلبوش اللي يجيب بالقنطار، نقلبوا اللي يسبوه يكمي، اللي يسبوه يكمي ندخلوه. تبع مين جاب هذاك الدخان اللي يكمي فيه، هذاك اللي يكمي فيه مين جابه، تبع حتى التالية تقلب بالراس. بصح حنا لا، نقلبوا غير اللي يكمي برك، اللي يكمي يجيب 7 سنين، واللي يجيب بالقنطار حصانة طيارة وكلش. باش قلت عليه كرهنا، لازم نهضرو كيما هكا. كرهنا خاطر غير نموت ولا نتوما، غير نموت ولا نتوما ودعم بزاف. خاطر دروك نونترينور، وحنا على بالي انا بيها، على بالي ماجر، على بالنا بلي ماجر يشيط زاتشي. ماجر يشيطك زاتشي غادي ماجر زاتشي غادي ماجر يشيطك نقولك شتايله يهبلك من راسك. ما يوخرلاش ماجر، ما يوخرش ماجر راه يقول للشعب ما تخافوش، ما تخافوش غادي في الكان غادي نروحوا يا ودي. ماجر يحوس يوصلها 2019 يكمل الكونترا تاعو، يدي قاع دراهمو الى لقاتي. ماجر ما على بالو لا تكاليفي ما تكاليفيش تدي كوب دافريك. كوب دافريك ما يحوسش، ما يخليكمش تدو كوب دافريك مادام شوف مادام هذو النص تاع دي زونسيان جوار، هذو البغضاء هذو اللي حطموا، اللي كانوا يبانوا حطموا الجيري، ما يبغيكش تدي كاس اتاي كيما واحد كيما بالشيخ لامسيه ما يخليهاش تدي كاس اتاي، ما يخليهاش تديها. تحس لي كيما ناسيون يبغوا الاسماوات تاعهم. ماجر يسيبك بغيت تدي كوب دافريك يخسرك. كون ماجر يوصل فينال كون يسيبنا بين دو كوب دافريك يخسرنا. ما يدوهاش، لازم ما تجيبهاش، لازم هو يقعد جايبها برك باش خاطر ماجر نهار نذكروك هذيك، نذكروك ماجر، خلينا نذكروك في تعقل مليح شي. خاطر علاه دونك كي نقول لك نذكرك انايا، عقل مليح التذكار هذا اللي غادي نذكرك به. تعقل نهار غينيا، نهار غوركيف خسرنا مع غينيا، الناس ولات تصفر. انت وبالشيخ شا قلت لهم يعبروا على المهازل اللي راه كنتو دايرين مهازل. حنا كنا ناجحين، كنتو دايرين فاشلين. اتحاديه ناجحه بالتسيير، المسيرين، مدرب كفء، لاعبين في المستوى، لاعبين مورال طالع لهم يخموا غير في السطاد. خاطر علاه الحاج محمد راوروا كي كان يجيب اللعابه ما يخليهمش يخموا منا شتا كاين شتا ما كاينش، لا يخليهم يخموا غير في الملعب في المستطيل الاخضر. هذا هو اللعاب خليه يخمم في المستطيل الاخضر. لكن نشوفوا الصحافه ضربوا يعايروا في ماجر، هذو ما يهفونيش انا. هذو كاع شياته. الصحافه قاعد يضربوا الشتاء. الصحافه كون غدوه ان شاء الله تليفون كلشي يدور، كاع كلشي يدور كاع يولوا يشكروا في ماجر. تليفون برك كلشي يدور، تشوفوا هذا فيسا نورمال يدافع على ماجر، بيت طرطق هو يحوس على روحه، يحوس على جيبو، يحوس نورمال يدافع. حنا نعرفوا بلي قناه النهار وقناه الهداف هي اللي حطمت كره القدم الجزائريه، هي اللي هما اللي جابوها مور الحاج. لصقوا فيه توهم، لصقوا بلا يجيبوا فيه زين عامر، يجيبوا فيه كمال. انا بغيت نشوف كمال ما هو زين عامر وين راهم كمال. زين عامر قال لك انا نمشوا ليشان، وين راهي لا تمشي ليشان شتا ولا لا يمشي ليشان؟ راهم يعطوك الدراهم في وقتهم، يرسلوا لك الدراهم في وقتهم، هذوك هما ليشان تاعك. ياه كيما هكا. حنا ان شاء الله بربي بين ذكر ماجر نهار غينيا نهار خسرنا. اش كنت تقول؟ خسرنا كونت غينيا، كنا مكاليفين ب 14 نقطة ب 15 نقطة. لعبنا ماتش اميكال في السجوي اللي هو يكذب يقول لك اللي كانوا من قبل ما لعبوش في السجوي. لعبنا في السجوي، لعبنا كونتر سواريز في السجوي، لعبنا في السجوي، لعبنا في السجوي. اما لا، هذا ماجر
كان يقول لازم التغيير دروك، خساره ما نقعدوش نقعدوا منا والخساره ومنا هاي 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 هاي. غوركي بقى راح قال لكم ها انتوما ها ليكيب تاعكم، هاي ها راهي ماجر، اخدم انت ماجر، هيا خدم ماجر. طرت غوركي ما خلي تا واحد. قلت باللي حليلو عنده زهر، انت فانيك عندك محرز، عندك سوداني سليماني ما اي هما، وانت عندك طرت طايده، طرت مبولحي، طرت فيغولي، انت اللي طرتهم. ها غي هما برك، هو انت ما تمشيش مع هذا الطريق. هاكو قلنا فيك عندك الزهر، ما تعرفش تحط اللعابه ماجر، خاطيك ماجر خاطيك. على بالك ندوه صحفيه دايرها تدافع غير على روحك، وتوجد في الخساره باش تخسر، توجد في روحك باش تخسر. كنت عمري لا شفت اونترينور يا عباد الله، عمري في حياتي لا شفت اونترينور يتكلم بالخساره قدام لا يلعب. يقول لهم غادي نخسروا، معليش نخسروا، نلعب كره جميله ولا يهم ان اذا خسرنا امام البرتغال. تما عمري لا شفت اونترينور يهدر بالخساره، يوجد في الخساره للشعب. تما نخسروا، اللي يعطيك نلعبوا نخسروا صحيح. انا كنت سابوني والله العظيم الفريق الاتحاديه هذه، الاتحاديه الفاشله، يلغوا هذه المقابله تاع البرتغال والله العظيم. وربي يحفظكم وصحة رمضانكم والمجد والخلود لشهداء الابرار. ما تنساوش عاونونا بالايجاب، واللي يعرف باللي كاش معلومه يعرفني باللي راني غلط ولا يعرفني يصحح لنا، يكتبوا لنا في لي كومونتير، معليش كتبوا لنا ماشي عيب، صحوا لنا معليش، بالك انا غالطين، بالك انا غالطين. كي احنا تكلمنا والشعب شاهد علينا، الشعب راه شاهد علينا، تكلمناش عام الخطره على ذا ماتش، تكلمنا على الاتحاديه. الحمد لله يا ربي، رانا في 5 سنين ولا راني من 2012 ولا وانا ننبه بهذا الاتحادي، بهذا الناس الى وصلوا غادي يحطموا الرياضه الجزائريه. وصح حطموها، رانا في 6 سنين ولا 7 وحنا ننبهوا يا ودي هذا الناس خبثاء، الى وصلوا غادي يحطموها صح. راه ديجا ماتش قال لكم ما نستاقلش. انا كون ديروني راي شريك نتلموا نروحوا لسيدي موسى نردوا ماجر نقيسوه برا، كيما داروا هذوك في لاسويس، ربدوا تاع الوزير تاع الزبل، داروه في لابوبال وداوه قاسوه. حنا ماذا بينا ذا ماجر نردوا نديروا في جيريكا في بيدو تاع الزبل ونديو نقيسوه، ما خاصناش. سبحان الله، طلبوا تدخل من الدوله، تدخل من الدوله صحيح. روح حط رنايك وروح بعدنا. ولا هذو الناس اللي داروك تدخل صحيح. سبحان الله، راك تقول باللي فلان، راهم يقولوا فلان دخلوه، فلان داروه، ها اللي داره يقلعه. هاك تشوف صحيح كليت قيسه صحيح، ما بقاش. شكون سعيد؟ الا سعيد بوتفليقه داره يقلعه فانيك. وسعيد شكون؟ سعيد الجزائر كبيره عليك، لا يتبان باللي سعيد هذا اقلع عنا درت لنا ماجر، اقلع ماجر انت درته. الناس تقول باللي سعيد دار ماجر، اما لا اقلع ماجر. راهم يقولوا باللي سعيد هو اللي دار ماجر، اما لا برا روحك اقلع ذا ماجر. ولا راه تاكل عليك قولنا، الا راه تاكل عليك قولنا. ماجر راه تاكل على سعيد، الناس تقول باللي ماجر تاكل على سعيد، ما كاش اللي توشيه. هذه هي. صحيتو، ربي يحفظكم، تحية الجزائر والمجد والخلود لشهداء الابرار. صحيتو.